واش راهم ناس الغزوات؟ عيدكم مبارك وكل عام وانتم بخير. ربي يحفظك، ربي يسجيك، والله مسلمين عليك كاع اصحاب الجزائر واصحاب النهار خاصة. اخويا نحبهم، انا نشتيهم بكري، ماشي لا من اليوم، بكري نحبهم. واش قلت لي؟ نحبهم من بكري. والله ماني نفهم فيك. قلت لك اصحاب النهار نحبهم من بكري، يعني من بكري نحب قناة النهار. Oui، قناة الشعب الجزائري، ربي يحفظهم ان شاء الله. اول قناة اخبارية في الجزائر. ربي يحفظهم ان شاء الله، ربي يحفظهم ان شاء الله، ربي يحفظهم. اخويا امين، عندنا جمعيه، عندي جمعيه. مانيش نسمع فيك مليحه، راك soit راك عندي جمعيه. هي اختارت كاحسن مقدم برنامج تاع الطبخ في قناة النهار. كرمك بشهادة شرفيه. ما سمعتكش مليح، واش قلت لي؟ عندك جمعية دير فيها الطبخ؟ لا، قلت لك عندي جمعية كرمتك بشهادة شرفيه. والله ماني نفهم فيك مليح، راك تهضر عندك ليك. قلت لك عندي قناة جمعية كرمتك. يا خويا ربي يحفظك، ربي يحفظك ويسترك ان شاء الله، بارك الله فيك صامتوش، ربي يحفظك ان شاء الله. كاحسن مقدم برنامج نتاع الطبخ. ربي يحفظك، ربي يحفظك ان شاء الله. قناة النهار، قناة النهار. ربي يحفظك خويا العزيز، والله العلي العظيم غير ربي يحفظك، ربي يسترك ان شاء الله. هذا تقدر تعطيني العنوان تاع القناة باش نبعث لك ولا القناة والنهار؟ ربي يحفظك ان شاء الله. شوف العنوان قبل ما تراكروشي، شوف مع الاخ اللي هضر معاك، هو يعطي لك كاع les détails والعنوان تاع القناة، ياك؟ ربي يحفظك، ربي يحفظك ويسجيك خويا العزيز، والله ça me va droit au cœur، ربي يحفظك ان شاء الله.